هو ليه الفيديوهات اللي من النوع ده بتنتشر بشكل كبير؟ وليه في ناس بتصدقها ومؤمنين بيها وبنظرية المؤامرة؟ الحقيقة ان في دراسة حديثة نشرها موقع ذا كونفرزيشن بتبين اسباب انجذاب الناس لنظريات المؤامرة. رقم واحد، لان مخنا بيكره الغموض، بيحب يفهم وبيكره احساس انه تايه، فلما تحصل حاجة كبيرة ومش مفهومة بنبقى محتاجين تفسير، واسرع تفسير هو انها مؤامرة. طيب ليه؟ عشان ابسط واسهل واريح لمخك من انه يفضل يدور من غير ما يوصل لحاجة. رقم اتنين، حب التميز والاحساس ان فاهم اللعب. في ناس بيحبوا يحسوا ان عندهم معلومات خاصه وانهم اذكى من الباقيين، وحاجه زي نظريه المؤامره بتدعم الحته دي جدا. رقم ثلاثة، ادمغتنا مصممه انها تربط الاحداث ببعض حتى لو مفيش علاقه، يعني لو حصل 3 حاجات ورا بعض عقلك هيقنعك انهم مترابطين رغم انهم ممكن يبقوا صدفه بحته، وده اسمه اليسوري باترن بريسبشن او وهم الترابط. واللي غذى نظريه المؤامره اكتر هي السوشيال ميديا، لان زمان عشان الحاجات دي تنتشر كان لازم يتكتب فيها كتاب، تتنشر في مجله، بتحتاج مجهود كبير عشان توصل للناس. انما دلوقتي ببوست على فيسبوك او فيديو على تيك توك خلاص بقيت ترند والناس تصدق وما تعملش فولو. سلام.